السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعين قناة ميديان تي في، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا رب. بالنسبة لهذا الفيديو الاخوان غادي نتكلموا على ال message اللي جا الناس اللي كيستافدوا من الدعم او مسجلين في السجل الاجتماعي الموحد. مؤخرا في هاد الايام الاخرى بزاف ديال الناس كيجيهم هاد ال message هذا. كاين واحد ال message اللي جاهم مكتوب فيه: ندعوكم الى تحيين بيانات ابنائكم في السجل الوطني للسكان الذين تجاوزوا سن 5 سنوات، وعليه يرجى اصطحابهم الى مركز التسجيل التابع لمحل سكناكم. بالنسبة لهاد ال message الاخوان، علاش صيفطوه ال message؟ علاش صيفطوه ولا من صيفطوه ال message هذا؟ صيفطوه للناس اللي كان عندهم وليدات صغار، يعني في ديك الوقيته ملي تسجلوا في السجل الاجتماعي الموحد كان عندهم قل من 5 سنوات، يعني في ديك الوقيته ما داروا لهمش ديك l'appareil على العينين، يعني باش ياخذوا لهم البصمة ديال العين، كانوا باقي قل من 5 سنين، يعني صغارين، كانوا يلاه يعني تصوروا مع والديهم، ما داروا لهمش ديك l'appareil. ودابا كيصيفطوا لهم message اني واصلين 5 سنين خصهم يردوهم المركز التسجيل اللي تسجلوا فيه قبل باش يصوروهم بوحدهم ويديروا لهم ديك l'appareil العينين، ياخذوا لهم ديك البصمة ديال العين. وهذا الشيء هذا الاخوان راه اجباري وضروري، يعني خاص دي وليداتك اللي واصلين 5 سنين باش يعاودوا لهم يديروا لهم التحيين. وكاين الاخوان واحد ال message اخر بحال هذا فيه: ندعوكم الى تحيين بيانات ابنائكم في السجل الوطني للسكان الذين يتجاوزوا سن 16 سنة واضافه معلومات بطاقتهم الوطنية للتعريف، وعليه يرجى اصطحابهم الى مركز التسجيل التابع لمحل سكنكم مصحوبين ببطاقتهم الوطنية للتعريف. بالنسبة لهذا ال message الاخوان، صيفطوه الناس اللي عندهم وليدات ديك الوقيته كانوا تسجلوا كان باقي ما عندهمش البطاقة الوطنية وما واصلينش السن 16 سنة، يعني قل من 16 سنة. دابا حاليا واصلين 16 عام، يعني خاصهم اجباري يديروا البطاقة الوطنية للتعريف. ملي يديروا البطاقة الوطنية للتعريف خصهم يمشيو لمركز التسجيل التابع لمحل سكنهم باش يديو معاهم البطاقة ويديروا لهم التحيين. غادي يعاودوا يصوروهم كيما الاول باش يديروا لهم تحيين معلومات ويزيدوا لهم البطاقة الوطنية، يزيدوا لهم الرقم ديال البطاقة الوطنية. وهذا الشيء اجباري الاخوان، ضروري، حيت الا ما درتيش هادشي، يعني بالنسبة لهاد الدراري اللي واصلين 16 عام خص ضروري انك دير لهم البطاقة الوطنية، والوليدات عاوتاني اللي واصلين 5 سنين ضروري خصهم يرجعوا يتصوروا، حيت راه الا ما دخلتوش هاد المعلومات الاخوان ما مشيتوش راه يقدر غادي اما يوقع لهم التشطيب، غادي يشطبوا عليهم ديك الساعة، راه المشكل الا شطبوا عليهم غادي تلقاو المشكل لا في المؤشر وغادي يوقفوا لكم حتى الدعم. وراه هاد الشهر الجاي راه بحال والو يقدر غادي يوقفوا لكم الدعم الا ما درتوش هاد المعلومات هادو، الا ما درتوش وليداتكم درتو لهم التحيين. بالنسبة اللي واصل 16 عام خص يدير البطاقة الوطنية، واللي قل 5 سنين خصو يرجع عاوتاني يصور، يديروا له ديك l'appareil باش يهزوا له البصمة ديال العين. يعني هادشي الاخوان ضروري خصكم ديروه، حيت يقدر يوقفوا اما يوقفوا لكم التغطية الصحية او لا يوقفوكم الدعم. وهادشي اللي كان الاخوان في هذا الفيديو، نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتم وتسناونا فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.